هنا واتبعوا حضراتكم حضور ميلاد كالفر شوكليت اللي هو الكالسيوم برودكت اللي هم بيقدموه النهارده. طبعا احنا اساسا اطباء توليد واطباء ولاده، فمش غريب ان احنا نحضر ولاده ان شاء الله تكون حاجه ولاده حاجه قويه زي الكالفر في مجال الكالسيوم برودكتس. ان شاء الله يبقى حل مشاكل كتير السيدات في المجتمع عندنا. طبعا في ان شاء الله هيبقى في 3 محاضرات هتتقال او 3 برزنتيشن هتتقال. المحاضره الاولى او البرزنتيشن الاول هيتفضل الاستاذ الدكتور صبحي خليل ابو روز، استاذه امراض النساء والتوليد طب عين شمس، لان هي يديها لنا. طبعا الاستاذ الدكتور صبحي غني عن التعريف، هو استاذنا كلنا ومعلمنا وتعلمنا منه حاجات كتير في العلم وفي الاخلاق وفي البيهيفير وفي طريقه التفكير. طيب دايما البرزنتيشنز بتاعته بتبقى دايما كلرفول ودايما بتبقى مبهجه ودايما بتبقى مبهره ودايما بيعمل اندرلايننج لايدياز جديده وبيلفت نظرنا لحاجات مش في بالنا اطلاقا. وانا اعتقد ان احنا ان شاء الله هنستمتع بالمحاضره وهنستفيد منها كالعاده من محاضرات الاستاذ الدكتور صبحي. والموضوع اللي هيتكلم عنه هيتكلم عن الفيتامين دي in obstetrics and gynecological practice and overview. استاذ الدكتور صبحي اتفضل. بسم الله الرحمن الرحيم. اولا مساء الخير، كل سنه وانتم طيبين جميعا، وانا سعيد بوجودكم كلكم معايا ويسعدني ان انا اقدم يعني ريفيو سريع عن استخدامات الفيتامين دي ان جاينيكولوجيكال اند اوبستريك براكتس. فيتامين دي احدث عندنا ريفوليوشن فورا، ومن احد الحاجات المهمه جدا في formation of the skeleton of the human being، حتى كمان الانيمالز. الهيومن بينج الامبريو من ساعه ما بيتكون الى ان الولاده ثم الطفوله ثم الى مراحل العمر المختلفه. مع بعض كده سريعا هنشوف احنا ماشيين ازاي. الحياه كلها عباره عن سلسله. Naturally we have the life as a healthy lifestyle. We enhance and accept what nature has given us. Alternatives use the supplement or the vitamin or naturopathic and homeopathic remedies. Medical treatments treat the specific symptoms or problems with the medications as they arise. Hormonal replace the original substance that is missing. Prevention similar to treat any hormone deficiency. هذه الحياة يبدأ الإنسان ثم يشيل أولاده وأطفاله معاه. عشان نصعد هذا السلم عبارة عن رقي بالمعرفة بالعلم إلى أن نصل إلى قمة الهرم. العلم عبارة عن نور إضاءة لكل شيء في حياتنا باستمرار إن شاء الله. كالسيوم and فيتامين دي ريفوليوشن. كالسيوم كالفير كالسيوم، والال دي زي ما شايفين هي العظمة اللي هي أساسا، والفي اللي هي الفيتامين، والإي every one eager to have an Egyptian eco-farm medicine or CALVER. We are eager to have that. Why am I coming to you? My personal goal is to give you enough information to encourage you to seek out advice and not accept the status as quo. هذه هي رحلة حياة الإنسان، يبدأ من egg fertilize sperm and ovum ثم تمر مراحل العمر إلى أن يصل إلى مرحلة الشيخوخة. هذه المرحلة دورة حياة الإنسان
كلها تقريبا ايه مراحل في النمو بتاعنا، سواء في عظمنا او في اسناننا او في سجلنا او في كل الاعضاء اللي هي موجوده في جسم الانسان محتاجه دايما سبورت كويس. طبعا مراحل الشيخوخه ومراحل العمر كلها دي بتبدا منذ حياتنا في الطفوله جوه الى ان نتولد ثم بعد كده رحله العمر ويشيل الجد ده اولاده على كتفه. مرحله العمر مرحله تبدا بقوه ثم ضعف وبعد كده تنتهي بامور اخرى. هذه الحياه قائمه على قوه، على ان احنا ايه واقفين كل الاعضاء من ايدينا لرجلينا وكل شيء متكون عندنا عايز سكيلتون قوي. سكيلتون يحميه الكالسيوم ويحميه الفيتامين دي ويحميه المغنيسيوم and other minerals also. فيتامين دي اللي هو بيسموه هديه السماء، هديه الشمس. هو الشمس اللي بتهدي لنا هديه بالمجان. كل واحد مننا راجل او ست ياخد حمام الشمس الصبح او اخر النهار او شمس الشتاء يستفيد من هذا الفيتامين. طبعا موجود في الطعام بكل انواع الطعام المختلفه، بالذات الحاجات اللي هي ريتش فيتامين دي. قد تاخذه في دواء راس او كبسولات او نقط او شرب، وقد ناخذه على شواطئ البحر او ناخذه في الملاهي عندنا في الحياه الجناين والحاجات الحلوه دي الجميله. فيتامين دي is technically not a true vitamin. Not a true vitamin. It is a hormone acting like a vitamin. Two major forms موجودين، فيتامين B2 اللي هو إرجو كالسيفرول and فيتامين B3 اللي هو كول كالسيفرول. دول أكبر أو أشهر اثنين. له أسامي متعددة، نسميه كالسيتريول، ترايول، دايول، and كالسيفرول and إرجو كالسيفرول اللي هو D2 and the كول كالسيفرول وفيتامين B3 and 125D the sunshine vitamin اللي هو إيه هدية الشمس لكل البشر. What does it involve? The body can make vitamin D after exposure to ultraviolet rays, or it can be obtained through some foods or supplements. يعني هيجي لنا من الشمس وهيجي لنا من الطعام ومن الغذاء، وايضا ناخد من supplementation by taking the tablets of these sources. The amount of vitamin D made when the skin is exposed to sunlight. When the skin يعني ما ينفعش السكين المتغطي هيجيب فيتامين دي. It should be exposed to sunlight depends on several factors. عمري كم سنة؟ السكين كلر بتاعي شكله ازاي؟ and how much skin is exposed. الوجه بس لوحده ولا الوجه والصدر والايدين ورجلين. يهمنا جدا الايدين والرجلين والوجه دول انهم يكونوا ايه؟ دايما متعرضين للشمس. ممكن تغطي حاجات في جسمك ولكن دول اقل الاعضاء اهمية. إن لازم تتعرض لها. شوفها. قد ايه انا قعدت في اليوم خدت ضوء شمس صباحا ومساء؟ قد ايه انا شفت؟ طبعا في يوم شتاء وسحاب وغيوم هيبقى وصول الضوء اللي من الشمس اقل معدل، فبنستنى شويه شمس في اوروبا عشان نستمتع بفيتامين دي، وبالتالي ساعات لما يكون في سحابه او في عفار او حاجه زي كده ممكن تقلل الفرص. بعض الادويه وبعض الحاجات اللي بناخدها ساعات تفسد امتصاص هذا الفيتامين من جسم الانسان. اشهرها اللاكسيتيفز، كل الملينات بالذات اللي فيها زيوت زي زيت البرافين، والستيرويدز والانتي كوليسترول دراجز لايك دي كوليسترامين اللي هو بيستخدم في الكوليستيزيس في حالات البريجنسي او الكوليستيزيس في الجول بلادر ديسيز. كل هذه الحاجات تفسد عمليه امتصاص الفيتامين دي في جسم الانسان. فيتامين should be taken several hours before or after this drugs، يعني لازم تبعد عن الدواء زي الاكل برضه. Drugs that block the fat absorption from the foods can also lower the amount of vitamin D that is absorbed. أدوية الريفامبيسين أو المضاد حيوي الأنتيسايزرز أيضا تقلل من فرص امتصاص فيتامين دي. Too much vitamin D also is not advisable. May raise the calcium levels which can cause abnormal heart rhythms and also interfere with heartbeats. The active forms of the vitamin D in the body is 125-dihydroxy vitamin D or calcitriol, which can be made from either D2 or from D3. To make the active form, vitamin D2 and vitamin D3 are modified in liver. يعني هناخده من البق هيروح للمعده هيمتص الكبد هيعمل موديفيكيشن يطلع لي 25 هيدروكسي فيتامين دي. ده هيروح للكدني هتحوله ده الى اكتف فورم اللي هي 125 داي هيدروكسي فيتامين دي. Vitamin D is involved in many number of the processes which are essential for good health, including it helps improve muscle strength and immune function. فيتامين دي على فكره لكل خليه في جسم الانسان من الشعر لعند الرجل تحته فيه. فالمسل سترينث
immune function and also reduce the inflammation, and it's very important for small intestine movement and help maintain adequate blood level of calcium and phosphate needed for bone formation and mineralization. الميكروجرام يساوي 40 انترناشونال يونت، فاحنا كل مرحله من العمر بناخد قد ايه ريكومندد فيتامين دي لينا انتاج. من ساعه الولاده اللي عند 50 سنه 5 مايكروجرام، يعني 200 انترناشونال يونت. لما اوصل الى مرحله البريجنسي 5 مايكروجرام 200 انترناشونال، واللاكتيشن حوالي 5 مايكروجرام 200 انترناشونال يونت. هل is it safe to take vitamin D supplementation ناخد من بره، يعني غير اللي هو بيجي لنا من الشمس والاكل؟ فيتامين دي بتسيس عشان تحصل needs high dose. It's more likely to occur from high intake of dietary supplements than from the high intake of the vitamin D fortified foods. For most children and adults, the tolerable upper intake level of this vitamin is the intake from foods and substances 25 مايكروجرام، يعني يساوي 1000 انترناشونال يونت. هيبقى احنا محتاجين 1000 انترناشونال يونت اوف ذيس فيتامين. فور ذوز ليس ذان 1 year صغيرين قوي 50 مايكروجرام، يعني حوالي 2000 انترناشونال بير داي فور اولدر individuals. Excessive vitamin D intake is toxic because it increases the calcium level، وطبعا ده هيعمل لنا مشاكل في السوفت تيشوز واللنج، ويعمل لنا حاجه اسمها هايبر كالسيميا. The symptoms of excessive vitamin D intake may include the heart rate abnormality, mental status changes, and confusion. Sometimes other problems may occur like vomiting and gastric irritability. What are the possible mechanisms of the vitamin D في علاقتها بالمالجنسي والكانسر؟ النهارده في ثوره علميه كبيره جدا. قد يكون استخدام الفيتامين دي as protective زي ما باخد حاجات كتيره جدا preventive and chemopreventive في المالجنسي. The mechanism by which vitamin D modify cancer risk are not fully understood. بعض الناس قالوا، بعض الدراسات قالت ان فيتامين دي promote the cellular differentiation, decrease the cancer cell growth and stimulate apoptosis. الفيتامين دي من السكين بعدين ابسورب بنروح عندنا الليفر والدفع عندنا في الامعاء عندنا، والاميون سيستم يتحسن يعمل لنا ايه؟ حمايه من المالجنسي. هنا المقارنه بين فيتامين دي كالسيوم انتي كانسر سيلز. هنا الكالسيوم افكتس هيعمل ايه؟ هو والفيتامين دي inhibit the cell proliferation and enhance the cell differentiation. دي حاجه مهمه. Activate apoptosis and inhibit angiogenesis in tumor and decrease the metastatic potential and activate the immune system, which is very important to fight against malignancy. Vitamin D is a sunshine vitamin، يعني جاي لنا من فوق هديه من الشمس. فيتامين دي عند الدايتري سورسز جاي من اللحوم والبيض والسمك واللبن والزيت الملح، وبعدين ساعات من بعض الحاجات اللي احنا بنصنعها، وطبعا السكين بيأثر على الكوليسترول والصن لايت، وده يحول لنا بالالترا فايولت ريت الى فيتامين دي. موجود طبعا في الليفر والكدني فور اكتيفيشن اوف ذيس فيتامين. Vitamin D helps regulate the blood calcium level. When the blood calcium levels are low, vitamin D and other hormones مع بعض increase the dietary calcium absorption and urinary calcium excretion, decrease and increase the bone calcium mobilization عشان يحسن هذا القصة. This is the review of vitamin D metabolism from the different levels from the D2 to the D3 كالسيدايول، ثم الى الكالسيتريول اللي احنا بنستخدمه في علاجنا او تناولنا في الدواء. فيتامين دي also is important for tissue homeostasis، وطبعا ده الكلام ده مهم جدا عشان ان احنا النهارده بنشتغل في جراحات وعمليات كتير جدا لازم نبقى فاهمينها. فيتامين دي الشمس تحمي العظم بتاعنا، تحمي السكين بتاعنا، تحرك هذا الفيتامين من البادي الى الليفر الى الانتستين ثم الى الكدني ثم to be metabolized او utilized. Calcium vitamin D is important during pregnancy for a growing boy او baby او fetus intrauterine. في العظم بتاعه كله الجروث بتاعه مهم جدا في نمو، والا هيدفع ثمنها لما يتولد بعد كده بمشاكل هنعرفها زي الريكس وما شابه ذلك. إذا هناك vitamin D evolution all over the world, which is important to remember and to have its sources. هذه هي الاميون سيستم and this malignant cells can be a fighter for it and chemopreventive. Vitamin D, a low vitamin D level
وجد انه له علاقه بالتيومر سايز، واللارجر تيومر سايز there is a more deficiency in vitamin D. فيتامين دي مرتبط ايضا بالستريس والستارفيشن، وايضا بالسيل ديث فيما بعد والبروليفريشن اوف ذا سيلز. This is the formula of the vitamin D. وده اللي عاوز يعني يشوف ده الناس بتفكر فيه ازاي. فيتامين دي ليفلز قسموه الى ديفيشنت واوبتيمم وانتي اكسس اور يعني ليفلز بتاعته. اقل من 50 نانو جرام بير ملي ده قليل، اوبتيمم من 50 ل 70، الايديال الاكسس فوق 100 ملي نانو جرام بير ملي. فيتامين دي ديفيشنسي تريتمنت اند دايجنوزس. طبعا ده بيعيد تاني الانسفشنت دوز ديت. الديكلاين، واي ذير از ديكلاين فيتامين دي على مستوى العالم كله. ديكلاين في التعرض للشمس والاكسبوجر. النهارده عندنا البيوت كلها المتار متقفله وخروجنا للشمس قليل مش زي الاول. ايضا الطعام حصل فيه مشاكل كثيره جدا عملت لنا كده، وطبعا في other factors ممكن تساهم في هذه القصه. The 10 symptoms of vitamin D deficiency you need to recognize. في عندنا تقريبا اكثر من 10، لكن احنا بنسمرايز انه the flow vitamin D reduce the incidence of respiratory infection في الازمه. الرجال اللي عندهم جروب الازمه دول لوحظ ان عندهم فيتامين دي deficiency. muscle weakness, psoriasis, chronic kidney disease, diabetes, especially diabetes type 1, asthma vitamin D deficiency, and periodontal الاسنان cardiovascular, schizophrenia and depression and cancer. Fatigue, bone pain, and muscle weakness and chronic pain, you have a lower immune function with decreased mental health if you have bone vitamin D deficiency. ده بيلخص كل الاحداث بين الفيتامين دي deficiency في كل مراحل العمر المختلفه في كل الامراض المتعدده. ما هي الامراض اللي احنا بنشوفها في البراكتس بتاعنا؟ في الاطفال بنشوف ريكتس، في الكبار اوستيوميليشن، بعدين اوستيوبروزس فيما بعد نتيجه نقص فيتامين دي. ايضا نوحد علاقه بين فيتامين دي والبوليسيستيك اوفري. البوليسيستيك اوفري النهارده عندنا يعني تقريبا اكثر من 30 او 40 او 50% من السيدات عندهم تقريبا نوع من انواع البوليسيستيك اوفري ديزيز. وطبعا مرتبط البوليسيستيك اوفري ديزيز بالانسولين ريزيستنس اند ويت بين اوبيزيتي انفيرتيليتي، وده له علاقه يعني دايركت ومهمه جدا لدرجه انهم بيفكروا يدوا سبلمنتيشن اوف فيتامين دي مع طبعا مع الادويه زي الميتفورمين والسوبر اوبليشن وعالج الانفيرتيليتي. فيتامين دي لوحده مش هيشتغل، بيتحكم فيه سلسله من التغيرات، سبيشالي ده باراثيرويد هرمون. باراثيرويد هرمون دي موجوده في الغده الدرقيه خلفها، وده هيحرك لنا من الانتستين للكدني عشان يوصل للبون في الفورمولا اللي هي ستريكت بتاعتها. ده برضه اعاده للكلام اللي فات، ده بالانجليزي عن العربي عشان الواحد يستوعب بعض النقط. دوره فيتامين دي ميتابوليزم عندنا من الشمس الى السكين على الهير، لدرجه انهم لاحظوا ان تساقط الشعر وعند بعض الناس ستات ورجاله يبقى عندهم فيتامين دي ديفيشنسي. مهم جدا ان احنا expose our head and body and skin to the sun and to have vitamin D supplementation. طبعا له علاقه قويه جدا بالكالسيوم والباراثيرويد هرمون. sunlight to get عشان اخد 1000 وحده من الفيتامين دي محتاج كميه طعام رهيبه جدا. يعني انا مش عشان اخد عايز 7.5 رطل لحم او كبده، 40 بيضه، عايز سلمون حوالي 3 مكرونه، يعني عشان احصل ده عايز 10 كوبايات حليب، وبالتالي التابلت ده هيعوضني مع الطعام اللي انا باخده. طبعا احنا عارفين الشمس دي بكل فوائدها ليها ايضا بعض المضار. ان ساعات الشمس الحارقه او الشمس ديت بتزود الانسيدنس اوف كانسر اوف سكين. وطبعا بندهن دواء اللي هو صن بروتكشن او صن كريم. طبعا استخدامه بكثره ده ساعات يفسد ويقلل من جوده الفيتامين دي. ده ملخص لكل الامراض المتعلقه بالفيتامين دي ديفيشنسي، من المالجنسي في البروستات والبريست والبلادر والسكين والعظم والاوستيوبروز والريكتس والحاجات دي كلها. كل دول وان فيتامين دي از امبورتنت تو يعني to be against these things. هناك نظريه بتقول less sun less vitamin D more diseases. كل انا ما قللت كل ما ده عندي مشاكل. ايه هم less time outdoors، يعني نخرج نتفسح outdoor يعني الهواء الطلق ونشوف الشمس، ده يديني احسن من القعاد في البيت محبوس وقاعد مكتوم جوه متغطي او هدومي مغطياني ومنع عني وصول الشمس لجسمي.
ايضا لما انا بتحرك تقلل من امراض كثيره جدا عندي. ايه هي العوامل اللي في البيئه وفي الحياه اللي ممكن تعيق وصول فيتامين دي لنا من الطبيعه؟ او الالتيتيود والسيزون، الشتاء وغير الصيف، الالتيتيود المناطق العاليه والواطيه، اليوم الصبح زي غير الظهر غير بالليل، الاير بوليوشن تلوث الهواء والسحابه، الكلاودز والحاجات ديت، صن بلوك الكلمات اللي بنحطها، والسكين بيجمنتيشن، وعمري قد ايه، والوزن ايه، واللبس اللي انا لابسه. الملابس القطنيه الخفيفه البيضاء الفضراء دي جميله جدا. الملابس القاتمه اللي هي تقيله وتغطي الجسم كله تبقى مشكله كبيره جدا. بابرتي مالنيوتريشن في افريقيا وفي بقى في مصر وفي كل دول العالم، اذا يتواجد بابرتي يتواجد مشاكل منها في العظم وفي كل حاجه، سواء خدتها بالطعام ونديهم الاكل دول ولا نحلم بنديهم طبق الاكل الحلو الجميل ده نعوضه. طبعا كلنا سمعنا بالريكتس، والان طبعا الان احسن. الريكتس ده كان تراجيدي، كان زمان اطفال كتير جدا ولا يزال الريكتس ده يغطي ناس كتير جدا. الملابس ساعات لما بتمنع علينا دي حاجات دي بتزود الانسيدنس اوف فيتامين دي ديفيشنسي. لا ندعو من الله ان لا تعود ايام الريكتس اللي هي ايه كده. طبعا لو كان احنا لحمه كويس وكمان يبقى ايه يعيش احسن، بدل ما نوصل للمرحله دي من العظام اللي هي مقوسه او هي مكسحه. نورمال اناتومي ده العظمه السليمه الجميله الطويله، والاوستيوبروتيك اللي هي عامله زي صباع الطباشير بتطق من اي حاجه يحصل لها فراكشر. نورمال بون ماتريكس واوستيوبروتيك ايه بون. لما الناس فكروا هناك امراض اخرى، السنترال نيرفس سيستم زي السايكوزس وزي الشيزوفرينيا وزي الديمنشيا وزي الزهايمر، وايضا اللي هو السيستميك مايترال بتاع سكلوروسس ام اس سكلوروسس، ده دول برضه ممكن يتعرضوا في البرين الى مشاكل. لما بياخدوا فيتامين دي بيتحسن عندهم الرؤيه البصريه والذهنيه. ايضا مرتبط بفيتامين دي ديفيشنسي في الاوبيستي، الاوبيس بيشنتس معرضين يجي لهم ايه فيتامين دي ديفيشنسي اكثر من الناس الطبيعيين. اللي بيتحكم في ذلك اللي هو الباراثايرويد والثايرويد ميتابوليزم. طبعا اذا كان هناك رياضه وحركه ولياقه طبعا ديفينتلي هيحسن لنا بعض الحاجات كلها. وبالتالي بنقول building foundation a healthy lifestyle is the best insurance for a healthier body. استثمر فلوسك في صحتك، في جسمك، في بدنك، في عظمك، في حياتك، في اللياقه بتاعتك. وبالتالي اذا انا كان عندي نقص في الفيتامين دي هدفع ثمنها بون لوس وميموري لوس وبوستر لوس وستراكشر لوس اند لوس اوف فلويد موفمنت. ده هيعمل لي مشاكل في حياتي كتير جدا. فيتامين دي 3 at work drives bone health, and this is measured by the DEXA and the hormone 25 hydroxylase, and helps the calcium be absorbed into bone building cells, inhibit the formation of bone breakdown cells, and help prevent calcium loss through the kidney, assist in the absorption of calcium from the intestine. نعوض الحاجات دي كلها. healthy bone, healthy heart, healthy brain, healthy organs, long and healthy life مع بعض. This is vitamin D ومصادر تناوله من الألبان كلها والبيض والأسماك، دي مصادر ممتازة جدا. الشمس تعطينا فيتامين دي مهم جدا، وبعدين الدواء أيضا بيعوض. ولادنا نقدر نستمتع بلعبهم ورياضتهم ونعيش حياتنا ونستمتع بالشمس. الشمس لينا عشان توصل لازم الوجه ده يكون عريان والأطراف الإيدين والرجلين، وطبعا لو كل ما اديت مساحة أكتر كل ما خدت ضوء أحسن. الإنسان يعيش ريلاكسد، الحامل دي محتاجة. وروحت في بعض الدراسات في السعودية إنه عدد كبير جدا من السيدات في السعودية عندهم نقص في فيتامين دي، يمكن متعلق ده باللبس أو الزيت اللي هم بيستعملوه. فيتامين دي للبريجنسي all through the life، والناس اللي هي مع كل مراحل العمر، منذ كنت أنا طفل صغير وكل ما بقى أكبر وبنمو إلى أن أوصل لمرحلة الشيخة، كل مراحل العمر محتاجة فيتامين دي. لما باخد فيتامين دي بحمي جسمي وصحتي واعيش مرحله من العمر. طبعا مرتبطه ساعات مع المالنيوتريشن، لها ايضا علاقه بالبون اكس، جوينت، ظهري، ركبي، مفاصلي، كل الحاجات دي لها علاقه بالكالسيوم فيتامين دي ديفيشنسي مع روماتيك ديزيزز تشينجز مع عندهم نسبه عاليه قوي. اقدر اشيل حموله كتير جدا، انا الجسم ده سكيلتون كله ده شايله على العظم بتاعي يعني اعوض كالسيوم فيتامين دي. عشان ندرس ده بنعمل حاجه اختبار اسمه ديكسا تيست، ده ممكن يوصلنا لمعلومات وايضا نشوف اوزاننا ونحاول نظبط امورنا ونصلح عظمنا.
الى ان نصل الى بعض النقط الصغيره اللي اتكلم عليها الاستاذ الدكتور ماجد بيه على الاوستيوبروز والكالسيوم وعلاقته بيها. ده كل الحاجات اللي هي متعلقه بالاوستيوبروز من الايج، الريس، الاستروجين يوز، الويت كنترول اند نون سموكينج اند سيدنتري لايف اند لايف ستايل. نتحرك عشان ناخد امورنا احسن. ده المقارنه بين العظمه السليمه والعظمه اللي هي تعبانه يعني تتكسر بسرعه. طبعا ممكن جدا نمر بالعظم ده سويدينا ورجلينا ومفاصلنا كلها. ممكن احنا نشوف بعض الناس اللي هم ما بيتحركوش كتير، ممكن امشي على عجله، على كرسي، على زحافه. طب انا لما كنت الاول اخد الحاجات دي تحميني واعيش انا واولادي كويس. ومع ذلك المعاقين ايضا بيتحركوا بياخدوا ايه يعني نوع من الرياضه ليهم احسن شويه. الدبريشن، الست مش مبسوطه والاكل قدامها زي ما نفسها مسدوده، ودي سرحت وفكرت في ايام الزمان نقص فيتامين دي قد يعرض الناس للنسيان وفقدان بعض الذاكره. ايضا الباركنسونيزم also could be related to the vitamin D deficiency. الاسنان زي العظم، الاسنان مهمه جدا ان نطمن على اسناننا، نحافظ عليها باستخدام الحليب والزبادي والبيض والجبنه والسمك والبيض وكل المنتجات اللي فيها كالسيوم فيتامين دي عاليه جدا. عشان نعيش حياتنا العمر واحنا كنا اطفال، لما وصلنا العمر ده نبقى سعداء جدا، نتحرك على سكيلتون قوي ماشي كويس قوي. علاقته بالازمه والبرونكال ازمه ايضا في اطفالنا سواء انترنترال او نيونيتال فيما بعد، ايضا وجد ان لها علاقه قويه جدا. ايضا نلاحظ ان الاطفال عندهم حساسيه بتزيد نتيجه نقص فيتامين دي. وايضا البرين كمان ربطوه بالاوتيزم ساعات له علاقه غير مباشره. هل فيتامين دي قد يؤدي الى امراض تؤدي الى الوفاه؟ نعم. ان فيتامين دي protective against cardiovascular disease by inhibition of the vascular smooth muscle proliferation, suppression of vascular calcification, and also down regulation of the pro-inflammatory cytokines and cytoreactive proteins. Lower the insulin resistance, and this is important. That is to monitor the heart and to be a healthy life that should have vitamin D always in your food. كهرباء القلب والفيتامين دي magnesium and calcium are important for respiration. اعصابي النيورون للبرين كل ده مهم جدا. نمو الاسنان في الاطفال منذ الطفوله الى الاسنان اللي هي بيرمننت تيث طبعا محتاجه جود ايه فيتامين سبلاي اند سورسز. Also this is important to help them. فيتامين دي هو تساقط الشعر، له علاقه انه الشمس بتحافظ على نمو الشعر وتحافظ على الهيلثي هير، وبعدين واحد يقلل الفرص دي ونعوضهم بالاكل والتغذيه الجيده والتهويه وتناول فيتامين دي. اخيرا do I really have to add one more emphasis to my patient's visit? Every woman, every time there is a good chance to have this treatment and to help yourself. Prenatal considerations, you should good nutrition, diet, exercise, and have supplements. Supplements either fortified with calcium or vitamin D, سواء milk or other products, very important. Calcium, high calcium requirements, maximum addition rate in the third trimester. The skeleton of the newborn contains 20 gram and can be taken from all foods. بعد كده سواء بيقول لك من ايديك الخمسه صوابع وإيديه رجليك الخمس صوابع، 5 ألوان و5 أصناف من الخضار والفواكه إلى أن تعوض كل الحاجات اللي كانت ايه ناقصاك، ونعوض النقص في كل ايه الحاجات دي كلها لنا كحمايه. اذا اخيرا بنستمتع بالشمس وناكل اكل كويس عشان نعيش حياه كويسه قوي. طبعا الحمل والرضاعه كل الحاجات دي كلها كويسه قوي. توافر لنا الطعام الهيلثي مش الفسيخ والحاجات دي كلها، يعني السمك ممكن والبيض والالبان والحاجات دي كلها. يبقى ان شاء الله احنا كده في بلد جميله فيها شمس وفيها خضره وفيها فاكهه وفيها كل حاجه. كلكم ايه معزومين على حاجه كويسه، اكله كويسه. ما تنسوش البيض. البيض الصبح ده في شم النسيم كويس، والبيض ايضا للستات والرجاله كويس، وللاطفال كويس جدا، وللحوامل كويس قوي عشان البرين بتاع البيبي ينمو نمو كويس قوي. كل دي مأكولات جميله.